السلام عليكم. وعليكم السلام، مساء الخير. واش راك خويا شوقي، لاباس؟ الحمد لله. والله راه حبيت نبدا من la fin، انا طلعت معاك beaucoup plus parce que سمعتك تحكي على الصحراء وكذا، وشغل درت لايفات انا بالك ما باليش، بالك شفتهم بالك ما شفتهمش، اللي كانوا يحكوا على هاد القضية تما كانوا يطلعوا معايا تاع بوليز، كانوا يطلعوا معايا تاع بوليزاريو، وكانوا يطلعوا معايا مغاربة وكذا. الاخر اللي كان يحبط من قبيلة قال لك تحية الجزائر، ليه من تحية الجزائر ما على باليش، parce que اغلبية المواطنين الجزائريين ولا الشباب الجزائري راهو يحوس يحرق من البلاد. لما كاش جزائري مواطن هكا تسقسيه تقول له يا ودي voilà voilà انا راني حايب كذا، يقول لك انا مانيش حايب نحرق. donc ليه من تحية الجزائر ما فهمتش، الا ولادها كاع راهم حايبين يحرقوا، فهمتني يا خو؟ هذه النقطة الاولى. اما الصحراء المهم هذه اللي نحروا نحكيو عليها. المهم نحروا الصحراء الغربية ونديروا جمهورية عربية صحراويه، احنا ما يهمناش. ما حبيت نسقسيك، الصحراء صحراء غربية هذه دوكا normalement عندها ناسها ياك هكذا؟ oui. وين راهم ناس هادو؟ علاش ما مشي؟ علاش تلقى les Algériens يضربوا على هاد الصحراء اكثر من الصحراويين؟ ما فهمتهاش. تلقى لايفات مختصة في هاد الحاجة انهم يديفونديو على الصحراء هذه غربية وما يديفونديش على الجزائر، ما يهضرش على المشاكل اللي كاين في البلاد، ما يحكيش على العفايس اللي ناقصين في البلاد. راك قلت اولا الصحراء الغربية عندها ناسها، وناسها راهم عايشين في الصحراء الغربية في العيون في الداخلة، راهم عايشين حياتهم بشكل طبيعي جدا وما عندهم حتى اشكالية. والمشكل الاكبر انه حنا درك النظام خلى القضية هذه باش تبقى انت ان الناس متلهيه مع الصحراء الغربية، التحرر، المغرب، المروك، المخزن، الاستعمار، هذه هي المسالة، وخلاها كشماعه. لهذا درك لما القضية اقتربت من النهاية راك تشوف التطورات الاخيرة، درك النظام راه يتخبط في المسالة هذه، هذه هي الاشكالية. شوف انا في ال compte الاخر ديالي طلعوا بالك عندي تاع بوليزاريو وكاع، كنت نعطي لهم الوقت انهم يهضروا، انهم يكسبليكيو هذه القضية ويشرحوا وجهه نظر تاعهم احتراما وايمانا مني بحرية التعبير، فاهم؟ مع طلعت طلع البطاطيش. ايه normalement شفتني جيت عندي اختلاط لايف، يعني دخلت عندي normal. المهم ماشي مشكل. شفتك نهار مع هذاك القذاره اللي يضل يسب، كيفاش اسمه، الصحفي هذاك زعما تاعهم راضي الليلي تاع دينيرو، voilà هذيك دوك راني عرفتك. voilà دوك ال compte الاخر راهم ضاربيني ب signal، parce que راك تعرف كي تحكي في هاد العفايس بزاف يضربوك ب signal. l'essentiel le plus important. وشو رايك لانك كنت محايد في القضية؟ مغربية بحكم الواقع، تهبط تم تلقى العيون المخزن، اديها دوك انت رجعها غربية. donc انت عامل المخزن. Parce que هذا هو المنطق حنا عندنا، تقول الصحراء. لا بصح المنطق واش يقول؟ تهبط انت في العيون تلقى تشري billet، دوك انت في فرنسا تشري billet تهبط في العيون تلقى العالم المغربي ولا فريف والسلطة المغربية والمخزن شايد البلاد، هيا رجعها غربية انت. دوك كاين الجزائر وراء في القضية. على بالك باللي 99% من الجزائريين راهم انا نهار يطلعوا عندي يقول لك راهو ما عندهمش في ال passeport، ما على بالوش باللي راهم عايشين عادي، ما على بالوش باللي المغربي يهبط الاقاليم هذيك دون انه يحتاج لاي شيء. حنا مازال جهل، حنا وبكري اصلا الناس ما تتبعش القضية هذه. شوف tellement بروفونديت في هذه القضية وحكيت فيها واحد العام ونص وانا الصحراء غربية مغربية غربية، عباك ما شغل انا كنت نجوز الوقت برك à la base، mais après بديت نفهم بلي يا ودي هذه صحراء غربية غير في التاريخ، ونحن وحسن ثاني وش 75 ونواضيبو وكذا من، اما الواقع يقول حاجة واحدة اخرى. دوك انت كاين عندك زوج عفايس بوليزاري وانا نوجه لهم message من عندك في كام يشوفوا فيك قريب سانكا، عندك الجزائر وراءك والمغرب امامك والدرون فوقك، ثلاث عفايس. شايف كاين الجزائر المغرب وكاين درون، كاين ثلاث عفايس هادو ما لم يقول لك يروح يقرر المصير، يروح يقرر المصير برك. يا خويا انا عندك عفسه حبيت تديها بينا يا خو، كاين الجزائر وراءك والمغرب امامك والدرون فوقك، حبيت تتحرر دير دولة، هاي لك المغرب تفضل خويا العزيز تكل على ربي، فهمت؟ انت هذوك هذيك الجزائر دعمتهم في المحافل الدولية، دعمتهم داخل البلاد وخارج البلاد، اللي يقول لك الجزائر ليست طرفا في النزاع، نعم ليست طرفا في النزاع، ولكن الشعب الجزائري طرف في النزاع يا خو، تحب ولا تكره؟ خاطر انايا شوف كانوا يطلعوا معايا بوليزاريو، كانوا يطلعوا معايا مغاربة، مغربي كي تقولوا الصحراء مغربية تجي normal، بوليزاريو كي يطلع ثاني يشرح القضية ديالو قدامنا، الجزائري يطلع يسب لي يما يطيح لي بيما. ما فهمتش. دوك تا شغل مول القضية ما يطيحلكش بيماك، ومن بعد السيد يطلع يطيح لك بيماك، expliquer لي هذا. هذه هي النتيجة تاع البروباغندا، انه النظام في العوامل الاخرين هادو. المسالة هذه صراحة parce que حنا بكري اصلا كي كنا صغار، بالك انت ماكش بعيد عليا بزاف في السن. 94. القضية ما كناش ماناش بعاد، ما كناش نهضروا عليها. ما كنتش نعرفها. القضية إيه؟ جزائري اصلا الى يومنا هذا راهو حاط باللي البوليساريو راهم في الصحراء الغربيه، راهم حطهم راهم التما. إيه. كاين واحد ال youtubeur مسكين قال لهم انا يا خوتي الصحراء الغربية سمحوا لي، كنت حاب نجي نشوفكم وما قدرتش. هو داخل تندوف، ما بالوش بلي داخل تندوف وما راهو غير ثما. قالوا خوتي اللي راكم في الجمهورية تاع الصحراء الغربية سمحوا لي والله ما قدرت نجي نشوفكم. هو غير تما ما قدرش يروح يشوفهم. هما ما بالوش بلي 80% تحت الحكم المغربي، 20% هذيك بما يسمى الاراضي العازله ولا الاراضي كيش يقولوها المحررة على حساب الحاجة. محرره بالدرون، حررها الدرون صراحة. لا كاش ما كاش ما فيهاش خو، والله ما فيها. عباك شوف يا عباك بلي راك تهضر مع انسان. انا حركت ب fauteuil roulant من الجزائر، انا ما نمشيش، انا صارت لي accident في البلاد ما نمشيش، شايف طلعت لي شغل ديت ضربه في ظهري وليت ما نمشيش. تسامحني نكبرك، نشوف مانيش نشوف فيك مليح. Comment je fais باش نحطك en deux؟ ما نقدرش نحط en deux. Si تقدر كيفاش. برك لا لحظة برك. ماشي انت اللي نهار جاوك جماعة الوطن انت هو؟ انا هو. وعلاش d'ailleurs ça m'a étonné نهار حوست انني j'ai cherché à te contacter، حبيت انني نتواصل معاك نتايا. انا والله غنضل نشوفك بصح شنو ما je suis pas d'accord بزاف عفايس تقولهم، ولكن normal شغل نامن باللي يا ودي كل انسان عنده حرية. لا كل انسان ماشي في القضية هذه، بصح انه نتايا انا ما نهضرش على نختلفوا، تحب تكره تحب ما بصح انه ناس يجيو يتعداو عليك ويصوروك وزيد نتايا t'es sur un fauteuil، هذه ما فهمتش كيفاش انت سكت على القضية. يا خو j'ai pas voulu déposer plainte وسي صارت هذه القضية قبل هذوك الحكاية اللي درتهم نتايا اللي صراو على اي justement انا نهار صرات الحكاية هذيك في ال début d'année بعثوا لي plusieurs la vidéo تاعك. Donc ما فهمتش علاش نتايا ما رحتش شكيت ولا ما رحتش، يعني ما عرفت الحرية تاعك. شوقي غير كبنادم والله غير c'était شغل انا راني fauteuil roulant، je galère déjà، شايف شغل واحد ي essayer كيفاش يدير حياة منك، فاهم؟ donc le but ديالي c'était pas انني ندخل في شروعات وزيد تشكي بالناس et tout، فاهم؟ donc ماشي شروعات mais pour te protéger مادام كنت. وهو على اي اساس هما جاو يتعداو عليك؟ شوف انا غلطت، سبيت انا في واحد ال live، سبيت كاع هكذا شغل دخلت من التحت خرجت من الفوق، فاهمني؟ سبيت كلش واش يتسب كاع سبيتو. واش من بعد سبيتك شنو؟ ضربت واحد ولا؟ لا ما ضربتش واحد، صارت انني سبيت بك، غلطت في واحد ال live، provoqu اوني، تقلقت، بديت نسب، سبيت من الطرف، غلطت، خرجت قلت لهم سمحوا لي. هما قال لك حنا نجوا لك، وهما كان على بالهم بلي انا ما نمشيش وجاو لي ب fauteuil، هما كان على بالهم parce qu'il y a des vidéos qui انصار النظام تربيه بيوت الرذيله، لازم déjà يجيو en groupe. La vidéo الناس اللي ما مش فاهمين على واش قاعدين نهضروا، راحوا له مجموعة ماشي واحد، وعلى بالو هو يقول باللي على بالو باللي il était sur un fauteuil roulant، باللي في كرسي متحرك، وراحوا له مجموعه، ماشي راح له واحد يهضر معاه، راحوا له مجموعة باش يتبلاو عليه. Incroyable. Mais القضية هذه après chacun كل واحد الحرية تاعك، على كل حال ما نقدرش ندخل فيك انايا، بصح صراحة il fallait faire quelque chose، كان لازم تشكي ومازال d'ailleurs تقدر. مازال والله ما شكيت، ما بلاش، ما شغل j'ai pas fait ce choix-là، ما باليش علاش d'un côté، والله ما على بالي. وانا ما هضرتش، انا j'ai pas هذاك الوقت parce que بعثوا لي بزاف، ما هضرتش على l'affaire تاعك parce que قال لك باللي انت ما حابش باللي ما حبيتش تهضر على القضيه، mais j'ai pas pu te contacter، حوست ما قدرتش نتواصل معاك parce que ما كنتش عارف يعني الاسم ايه. رائد شوف خو، انا نقول لك عسى ماشي ما حبيتش، هضرت عليها، خرجت درنا des lives عليها، هضرت عليها بزاف، ونهار بدات الحكاية ديالك درت même des lives que j'ai parlé de toi. فاهم؟ دوك انا ماشي لازم نكون معاك d'accord في كلش، ولكن نحترم رايك في بزاف عفايس، كاين عفايس عندك الحق فيهم. دوك هاد القضية اللي صرات، دوك انا واش صرا؟ انني في واحد ال moment de colère بديت نسب، راك فاهم؟ دوك الناس بداو شغل ما باش نصبر وحدهم كانهم كذا، جاو السلام عليكم، جاو لعندي كذا، خرجت ليهم قلت له oui خو voilà، وكان على بالهم بلي انا شوية fautif، وزيد en plus de ça شوقي انا حرقت fauteuil roulant، فاهم؟ تسمى à la base كي جيت بعد جيت في جيت fauteuil roulant، انا حرقت من الجزائر ب fauteuil roulant tout simplement parce que la différence اللي كانت بيني وبين واحد مات في الجزائر انه اللي مات دفنوه، راك شايف، واللي ما ماتش ما راك شايف، واللي قاعد حي حي، هذه هي الحكايه. surtout كي تكون fauteuil roulant، راك شفت تجي هنا تلقى الطريق كلش aménagé، les bus، les الاخر. تعيش في الجزائر راك ميت اصلا، même مش fauteuil roulant راك ميت. justement دوك imaginez انت دوكا تكون un étudiant، تصرى لك accident هكا، تلقى روحك ما تمشيش، فاهم؟ كي تلقى روحك ما تمشيش، كيفاش الحكاية ومن بعد تسي كيفاش تكومباتي، تسي كيفاش تعاود تربروني حياتك، تسي كيفاش تعاود تدخل في la société. دوك انا ماشي الدولة اللي طيحتني، فاهم؟ ولكن الدولة مسؤولة على انها توفر مرافق للعباد هذوما اللي عندهم handicap في البلاد، اللي واحد ما يهضر عليهم، فهمني؟ دوك انت كي تجي بوس، انايا طحت في 2014 ما شفتش بوس لهنا حتى جيت لفرنسا، البوس لداخل نسيتو كيفاش جاي، فاهم؟ كي نهار معنا واحد من باتنا 5 سنين، قال لنا 5 سنين ما عطاوش une chaise roulante، هو sur liste d'attente 5 سنين، 5 ans. يا دوك انت كي تقول لي هكذا، دوك انت انا le bus في البلاد ما شفتوش، راك نسيتو كيفاش جاي. نهار اللي ركبت فيه بوس فرنسا فرحت خو، تقاعد بيه شغل بانت لي عفسه كبيره، حسيت روحي شغل فيراري خو، بوس نسيتو كيفاش جاي. دوك تايا كاين واحد البرلمانية واحد الوقت خرجت قالت لهم les handicapés في البلاد ما يحبوش يخدموا، راك سمع؟ دوك انت كيفاش انت زعما نقولوا بالك راك تعرف Alger، نديروها من شراقه لولاد فايت برك، زعما تسكن في ولاد فايت وتروح لشراقه، انت كيفاش هذا le citoyen qui a une position d'handicap، كيفاش qui est dans une position d'handicap، كيفاش يقدر ينوض الصباح ويروح للخدمة من دارو، زعما نقولوا غير من ولاد فايت لشراقه، كيفاش يروح؟ est-ce que كاين les moyens de transport اللي يخليو الانسان هذا يكون شغل عضو فاعل في المجتمع؟ ما كاش، فاهمني؟ est-ce que انت دوكا تيك طريق كي تمشي برا عباك بلي انت تمشي مع الطوموبيلات ب fauteuil roulant. فهمت؟ le plus important c'est que par contre انا نقول لك حاجه، ماني نعطيك درس ما يعني ما وصايه ما والو، نقول لك برك un avis. درك انت درت هذه، تسمى غامرت بحياتك باش تخرج من الجزائر وجيت هنا وجيت للبلاد اللي فيها quand même قانون ماشي غابه. كي تصرى لك حاجة كيما هكا tu dois، لازمك اولا تحمي نفسك، ولازمك ايضا كاين عدالة تجيب لك حقك، parce que ماشي normal انك عايش في فرنسا، هربت من الكوارث، هربت من مشاكل، من بعد يجيو هنا ناس لانك مديت رايك ولا سبيت، ماهيش هما سبيت. انا عندي مشكل معاك، درك من بعد نروح نسمع الهضرة تاعك، عندي مشكل معاك نروح نشكي للعداله، ماشي نجي لواحد للدار ويجيو en groupe مجموعه، على بالك راهي affaire كبيره. ومش طبيعي انك تسكت على قضية كما هذه من فوق شخصك، parce que هادو ناس اذا داروا اللقطة هذه راهم حسوا باللي يقول لك راهو كل شيء يفوت، mais دركا راهو ماشي كل شيء يفوت، وانت راك عندك حق تقدر تجيبو، la vidéo كاينه، القضية تاعك، وانت راك في حاله تسمى انت راهو القانون يحميك. هذه هي، ماشي que ce soit انت que ce soit، ماناش في الغابه، في الجزائر والفنا بالعدالة تاع التليفون، بصح دركا لا، راك في بلاد فيها عداله، donc حقك انا بالنسبة لي ما تخليش يضيع، parce que حقك، وما عادي انه تصرى لك حاجة كيما هك ايا كان. انت راك قاعد تقول، انت بعد كي قاعد تهضر تقول انا سبيت على روحك، ما عندهاش علاقة هذه، ça n'a rien à voir. انت الشيء اللي صرا لك ما لازمش يصرى، donc انا je te conseille اذا احتجت اي حاجة ما كان حتى مشكل. ماشي problème، يعطيك الصحة، قلت لك برك يا خو juste. وانت شوف. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. comme ديالي انا واش انت ماشي القضية تاع الصحراء، يعني ماشي parce que مديت رايك. ماشي دوك انا الناس تكره، انا à la base، انا الناس à la base مشكل تاع حياتي هذه الصحراء ومغربيه. سقساوني في واحد ال live، انا كي دخلت تيك توك ما فاهم والو، عن بالي المغاربة خاوتنا، كيما قريت في البلاد بلي المغرب شعب شقيق تجمعنا معه علاقات وكذا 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 وكذا، فاهم؟ انا داير في بالي هكا، دخلت لقيتهم متضاربين يطيحوا وكذا، وليت ندوموندي des gars مع مغاربه. سقساوني واحد ال live قال لي ودي الصحراء، قلت ودي تبان لي مغربي، انا على بوليزاريو هذوما واش نسمع بهم كاع. ما تشوفهم لا في les médias لا تشوف كاينه حرب. انا كنت باينة بلي كيكونوا فراوه سياسيا ولا فراوه هكا بيناتهم وما قالوا لناش، راك شايف؟ جات هكا des مغربي. ايا ما هذاك واحد ال live طلعت فيه، داو هذيك الفيديو داروها في لهنا في تيك توك. وليت نخرج انايا زعما مع صحابي في live، يطلعوا ناس يطيحوا لي، علاش انت تمد لهم الصحراء؟ او سبحان الله، démission انا، راك فاهم؟ après وليت بدات تكبر الحكاية غير بالعقل بالعقل بالعقل، وليت ندير لايفات ونطلع مغاربة بوليزاريو وجزائريين بوليزاريو ثاني، كاين جزائريين. وفي الاطار هذا طلع معاك هذاك الليلي ولا؟ طلعنا. كنت دير les lives طلع معاك parce que انت تهضر في القا دركا، j'ai compris. Non، طلعوا بزاف، طلعوا، شوف، طلعوا بزاف ناس هذوك تاع بوليزاريو كاع طلعوا معايا، هذاك حمدي وكذا، قال لي يبانوا بوليزاريو في تيك توك، المناضلين التيك توكيين، فهمني، المناضلين الذين يدعمون القضية ويجاهدون في تيك توك كاع طلعوا معايا، راك فاهم؟ كي تسقسي بوليزاريو يعجبوني، فاهم؟ كي تسقسي تقول يا خوتي وين راك عايش؟ شوف، ملي يطلع معاك هو الصحراء الغربيه، الصحراء الغربيه، بوليزاريو. اسبانيا. تقول وين راك عايش؟ يدير لي هذيك هكذا، وين راك عايش؟ يقول لي بصح واش دخل وين راني عايش في الحكاية؟ قول له يا اخو لا لا، بصح نحب نعرف وينك عايش، مادامك الصحراء غربية باينك عايش تم. هذا اسبانيا، واحد عايش في سويسرا، واحد عايش في اسبانيا، واحد عايش في المانيا، يدير اللجوء، يدير دراهم، يدير تكوين، والجزائري مسكين مقوده عليه في البلاد. اسمح لي على كلمة مقوده، مقوده عليه في البلاد، يطلع في live. إيه لا. اسمح لي، اسمح لي. لا لا، اسمح، لا وصح، على بالك كامل وكامل تلقاهم مش عايش، surtout اللي يهضروا الصحراء غربيه، الصحراء غربيه، وبوليزاريو داير اللجوء، يخلص بالاورو، يدي دراهم كذا، عايش bien، عايش لاباس به، راك فاهمني؟ والسيد في الجزائر مقوده، ما اسمح لي ما نعاودهاش. ما معليش معليش. شوف، عندك اللي اسمه عندك، فهمت يعني من القضية بان بوليزاريو اللي عايشين في المغرب يدي ملي يلحق 18 سنة يدي 200 اورو، باللي les prix في المغرب لتحت رخاص على les prix الفوقه، راك فاهمني؟ donc انت هذاك السيد déjà راه مستفيد، ومن بعد تطلع تطيح لوليد بلادك على جال قضية خاطئاتك كاع. انا دوكا كي تقول لي الجزائر تدعم هذه القضيه، واش استفدت منها قضية هذه؟ انا دوكي تكون غربية ولا مغربية ولا هنديه، ماذا استفدت منها انا كجزائر؟ انا عندي دوكاتيك تامنراست قد المانيا، تامنراست قد المانيا، ماك مستفيد منها والو، ماك داير بها والو. ما راك المشكل والله ما قبض، المشكل راه ما فاهمين. قبيل نقول له وين جات، وين راهو البوليساريو، يقول لي في ارضه. donc تندوف ولات ارضو تندوف. بوليزاريو عندهم شرطه ديالهم، بوليزاريو داخل المخيمات تاع تندوف عندهم شرطه تاعهم، وزارة الدفاع عندهم، وزارة الداخلية اللي تسير الشرطه. دقيقه، سقسيت سيد طلع معي بوليزاريو، قال لي عندنا شرطه. قلت له كيفاش عندكم شرطه؟ قلت له، قال لي شرطه تاع بوليزاريو. قلت له كيف عندكم شرطه؟ قلت له بسلاح. قال لي ايه. قلت له كيف عندكم شرطه تاعكم داخل المخيمات؟ قال لي ايه. طلع معي جزائري قال لي هادو الناس تسمى شرطه لحماية زعما هادوك الناس بيناتهم. قلت كيف انت بوليزاريو عنده سلاح داخل البلاد؟ كاين مشكل. انا غدوه نطالب الدولة الفرنسية تعطيني السلاح، مادامني لاجئ انا ثاني يعطوني السلاح انا ثاني ندافع على لازم لازم. شكرا لك، يعطيك الصحة خويا العزيز، ومرحبا بك معنا، واذا احتجت اي حاجة مرحبا بك، ما كان حتى مشكل. شكرا لك، ربي يحفظك. à très bientôt، السلام عليكم l'équipe. شكرا. هذا على بالك نهار انا j'ai على بالك واحد الفيديو مخك يحبس وتبين الندالة تاع انصار النظام. تخيلوا السيد راهو في كرسي متحرك، وانا ما كنتش على بالي، قال لك باللي راهو عارفين باللي راهو كان في كرسي متحرك، راحوا له للدار ويهددوا فيه ودايرين فيديو مصورين، parce que كانت قبل القضية تاع المؤثرين في فرنسا هنايا، كانت قبل القضية هذيك. après كل واحد، انا نهار parce que كي بعثوا لي ان شاء الله اذا حب هو، parce que هذه القضية راهي تكبر وتكبر بزاف، واللي راحوا يهددوه راهم بزاف منهم مقربين من القنصليه، كاين واحد على الاقل. C'est dommage لو كان القضية هذه ما تاخذش البعد، mais كي يكون تسمى الضحية هو ما هضرش ما تقدرش تسمى. انا j'ai rien pu faire. القضايا الاخرى اللي هضرت عليهم انا جبت الناس اللي داروا الاعتداءات ولا داروا الكلام هذاك. رجعت هذيك كيفاش يقولوا لها ال explore ولا parce que راحت 10 minutes je crois. ايه je sais mais قلت لك il faut لازم الضحية هو اللي كي يهضر يكون d'accord ونديروا لهم خدمة كيما اللي فاتوا. بصح باش تشوفوا الندالة تاعهم، هذا مسكين، هذا تربية بيوت، هذا من الصباح، هذا على بالكم طلعتوا ثلاث خطرات ومن الصباح هو مداير سد الصف باش يطيح مسكين. ديروا ال quitte نخليوه يبين اخلاقه، نعطيوه 10 ثواني. اي ما عندوش la connexion، راهو يدور، راكم تشوفوا فيه مسكين من الصباح. غاضني تربية بيوت الرديلة من الصباح واش شاد الصف كي ريتا يجدك. يغيضوني انا كي يجيو هكا مساكن يبقاو الليل كامل. Catastrophe. استنى نشوفوا الجماعة اللي رماهم تيك توك لتحت. هاي السيدة الكريمة راهي استنى نهبطوا هذا تربية بيوت الرديرة. راكم تسمعوا فيه راح. ها استنى نشوفوا هذه اللي راكم تطالبوا بها وين راحت، وين راحت، parce que حقرنا شوية السيدات. Je la vois pas، مانيش نشوف فيها. نشوفوا من تحت. Nope. حاولوا ضربوا على الشاشة جماعة، نختموا برك مع زوج ولا اذا بقى لنا، عندنا بزاف ما تلاقيناش، رانا درنا جولة طويلة وعريضه، صدمنا السيخونه هذاك بالرؤساء الجزائر. Je le vois pas، ولا اللي يطلعوا هادو مانيش نشوف مليح. مساء الخير. تسمعوا نتوما في شي حاجة؟ Non, la liste elle est trop longue. المشكل كي تكون القائمة طويلة كي نجي نطلع واحد تعاود la liste parce que les demandes ça se rafraîchit، ما على باليش كاين مشكل. سامحوني لحظة برك يا جماعة. On va réessayer. J'y arrive pas. السلام عليكم. وعليكم السلام. شو راك شوقي، لاباس؟ والله لاباس بخير. قسنطينة. نعم. مرحبا. واش رايكم نقول لك روح نيك باباك بيك بفرنسا بالمروك بطيز امك على بعضكم. تربية بيوت الرديلة اسمك باديدو، واش راح تسمى من واحد اسمه باديدو؟ تربية بيوت الرديلة. اصبر نديروا له الجامك الحيوان. اسمك باديدو، واش تسناو من باديدو؟ يا رجال قسنطيني للاسف. هادو هما اللي رايحين يلعبوا ماتش مع وجده. اغلق فمك تربيه بويت الرديله، نزل صغير نسب في التعليقات. اسمه باديدو، واش راح تسنى يعني؟ تلقى هذا ساكن في واد الحد، لو كان جا ماهيش تربيه بويت الرديله راني سقسيتو وين ساكن، تلقاه ساكن في واد الحد تربيه بويت الرديله، يضل يدي في سلف الكفوف. هادو هما قسنطينه هذيك واش راهي رافده يا جدك. عباك اكثر الناس اللي تلقاهم كارهين حياتهم هما القسنطينيه اللي محترمين شوية، parce que واحد المدينة تروح للشارع على بالك غير العبارات النابيه، الوسخ في كل مكان، واحد الكارثة، ومن بعد يقول لك مدينة الجسور المعلقة، مدينة باديدو. معكش واحد هز ال compte تاعو نديرو الفقرة تاعنا، اذا ماهوش privé ال compte تاعو. انا هذا باديدو يبان لي فيه l'affaire. كش واحد يعرف باديدو؟ باديدو يا ماهوش واحد قال لك ماهوش privé. هات لنا الرسمي يا صديقي. يبان لي ما كومش كي راه واحد بالك جاب لنا الرسمي، راه هنا المخزن، ما تكسرش راسك. باديدو مجيب، باديدو اسمه باديدو مجيب. يجدك باديدو مجيب، يا ربي يستر برك. الرجله تزيد بها، الرجله ما تعلمهاش، الرجله غوله تبغي فحوله وتكرهها قلوله. باديدو ويحبوا يديروا التصاور هادو. انا jamais جات في بالي فكرة علاش يصوروا دائما لاصقين في بعضهم. J'ai jamais compris le principe هذا. يروحوا للبحر تلقاهم محضنين بعضهم. ما عنديش ايام وما عمركم ما تراو عليا شيء، خاطر الحمد لله ربي. باديدو يحب روحو، ما عندوش كش حاجة هكا. انا من برا نبان مهني وقلبي يمشي بحال بغلي، فاهمني؟ انا نبغي الخير لكاع الناس، ومازال الايام جاية ان شاء الله يتحلوا الابواب وربي يجيبها باذن الله. مازال الفيلتر باديدو نقص شوية. كي تدخل تحير تقول كاين بشر فوق وجه الكره الارضية كيما هكا جدك publier باديدو بسلامته يا. وقفوا معانا يا العالي جهلوا باعوا الرخيص غالي، جاي جالي فيهم الحق. Avec TikTok, c'est impossible. Le live contient. نقول لكم برك ال signal c'est quoi. Le live contient des thèmes qui peuvent heurter certaines personnes mal à l'aise et a été restreint. Motif, alcool, tabac et drogue. تيك توك شاف باديدو. Parce que باديدو كان يدخن. تيك توك انا راني خاطيني. ايه فهمتو. Toute façon ال compte راح يطير بالك، c'est les derniers. وزيد باديدو تربية تهبطو ما عندوش شرف، عاود حاب يزيد يطلع باش يطيح. يا وقع تربية بيوت الرديل هبط صغيرا او باش يدي الصفعة. باديدو يحبوا الصفعة من عند شوقي بن زهرة، لازمك كيما قشيحو هذاك ومن يحبوا باش نربيهم هكاي. الصفعة نزل. Wait، هذا ثاني مصر، ثالث محاولة. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا سيدي الشعب الجزائري وكل بيوت الرذيلة إلا أنت ابن المساجد. وكل رجعتنا بيوت الرذيلة إلا أنت. دقيقة يضحكوا برك معاك عليك ولا معاك باش نكمل. والله اللي يطلع معك مع ديروا له إلا أنت يا وحدك. ديروا له répondre وديروا له ها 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 هذه. يا أخي علي. C'est bon صديقي، استسلمت مع الأول، حاولت زدت المرة الثانية، درك وليت تجياح تما خلاص. شكون اللي جياح، أنت ولا أنا؟ تفضل أعطينا فكرة. شوف القضية الصحراوية كل شيء واضح. الأطماع التوسعية تاع المغرب. لأنه المغرب استقلت 56 بدون صحراء. بداوا الأطماع التوسعية تاعهم في الجزائر في 63 بما يعرف بحرب الرمال. بدل ما ياخذوا الأراضي اللي قامت عليها الحرب، خسروا أراضي باعتراف حسن الثاني في منطقة فيكيك. والآن تروح تسأل في السكان فيكيك يقولوا لك فيكيك عاملة بحال القرعة. الدخلة هي الخرجه، تحدى الجزائر من كل نواحي، ضريبة تاع الحرب هذه. يعني المغربي راهم يقولوا هما حقرونا، يعني منطق غريب، هو حقرني وانا ديت له ارضه. يعني المروك كانه اوكرانيا، كان تقول روسيا راني نحقر فيك وروسيا تضم في الاراضي. المروك منطق غريب. المروك. والمنطق، خليني نكمل، والمنطق هذا حنايا يعجبنا حنايا، انه واحد يحقرك وانت تدير ارضه، والله منطق هايل. المروك الحقار يخسر الاراضي والمحقور يربح الاراضي. حقرونا حقرونا يا اخو، حقرونا. هذه هي منطق هايل، هما يحقرونا احنا نديو الاراضي، والله غير منطق هايل. حقرونا حقرونا اخويا من 63 وما يحقروا فينا. هي هاني قلت لك منطق عسل. حقرونا المراركه صديقي، المراركه المراركه. خليني نكمل. حقرونا. هي هاني قلت لك انا معاك، هما حقرونا وحنا دينا الارض، منطق هايل. حقرونا صديقي. ان شاء الله يزيدوا يحقرونا الان. حقرتنا فرنسا، حقرنا المروك الان باش نزيدوا حنا نديو اراضي اخرى. حقرونا احنا، حقرونا. خليني نكمل. 63 ما مشاتش معاهم، ما استرجعوا ولا شبر واحد. مروك. راحوا للصحراء الغربية في 75. قسموها هما موريتان، هما داو ثلثين وموريتان دات ثلث، لانه الجزائر ما حبش تدخل معاهم تدي الثلث. وبوشلغومه الهواري بومدين قال لهم انا ما ندخلش معاكم في هذا المستنقع، الارض ماشي ارضي. بوخروبه يا الله يذكره بالخير. بوخروبه هذا يقولوا له الزعيم. خليني نكمل. دخلوا في المستنقع، موريتانيا اعترفت بالخطا نتاعها وخرجت من الارض، بقى فيها المستنقع، بقى فيه المغرب. خليني نكمل. صديقي شكرا لك. تيك توك راه راح دار لنا انواع التبليغات تاعك، كملها في التعليقات.